لمعرفة درجة حرارة الزيت المثلى أو الأمثل للقلي وما يكون عندنا ترمومتر، بشغلة بسيطة، قطعة خبز بنحطها بقلب الزيت وبنستنى، أول ما تحمر بنعرف إنه الزيت هلأ صار جاهز للقلي.